السلام عليكم الاخوان ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الاخوان في هذا الفيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وبصحه جيدة، ونكونوا حتى حنا ان شاء الله عند حسن الظن ديالكم. اليوم ان شاء الله جبنا لكم عرض جديد من 10 ديال السيارات معروضة للبيع وفي مختلف ربوع الوطن وباثمنه مناسبة. اذا نبداو ان شاء الله مع اول سيارة معنا، بيجو 206، السيارة manuelle essence، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية ديالها 350 درهم، الموديل ديالها 2004، ال kilométrage ضاربه 160,000، matricule باء 1، كيجي فيها la clim centralisée، الزاج ديالها électrique، ال carrosserie واقف، الصباغه مزيانه، حتى من ناحية الموتور مليح، البنوات مزيانين، السيارة assistée، الصالون الويمرات ديالها d'origine، السيارة اقتصاديه، الموتور ديالها صغير 1 لتر 4، وريقاتها صغار، كلشي خالص. الثمن الاول ديالها هو 40,000 درهم. السيارة كتواجد بمدينة بن سليمان، اللي مهتم بها وعجباتو يتواصل مع مولاها والله يسخر. السيارة الثانية اللي معانا سيارة سيزيكي التو، سيارة manuelle essence، 5 ديال الخيل، الموديل ديالها 2009، ال kilométrage ديالها ضربه في حدود 130,000 كيلومتر، اللون ديالها بنانه، ال matricule ديالها دال 6، كيجي فيها centralisée والزاج électrique، السيارة اقتصادية بزاف، يعني 1 لتر 1، الضريبة ديالها 350 درهم سنويا، تقريبا فيها 63 ديال الخيل، يعني وريقات صغار، وحتى l'assurance ديالها اللي هي في حدود 2000 درهم، يعني زايدة ولا ناقصه. السيارة اكثرية كيبغيوها البنات لانها اقتصادية لاقصى درجه، كتهنيهم حتى من transport بالنسبة للبنات اللي خدامين. المهم السيارة كيف كتشوف واقفة مزيان، الصباغه ديالها ديال الدار، بنوات ملاح، الكسيده والو، ونوامرها d'origine. الثمن الاول ديالها اللي هو 35,000 درهم، كتواجد بمدينة الدار البيضاء. معنا السيارة الثالثة اللي هي سيارة فيات باليو، السيارة كتجي manuelle مازوت، 7 ديال الخيل، موديل 99، ال kilométrage ديالها كيقول ضاربة 50,000 كيلومتر، ولكن كنظن انها ضاربة اكثر. في العمرية ديالها كتجي centralisée والزاج électrique وال lecteur CD MP3، ال matricule ديالها الف 27، ال volant ديالها assisté، الصالون ديالها مبيش، البنوات مزيانين، صباغتها مزيانة. الباليو كيف ما هو معروف كتبقى سيارة اقتصادية، لا من ناحية ال consommation ديالها ولا حتى من ناحية ال pièces اللي هو موجود بكثرة ورخيص، لا في الجديد ولا حتى في القديم. السيارة كيقول مولاها ما فيهاش ال bourrage، المهم هي كتبان نقية واقفة مزيان، حتى الموتور ديالها كيبان مزيان، كيقول مولاها ما كيخرج لا زيت لا والو، ايضا كيقول انها ما فيتليهاش طاكسي. الثمن ديالها الاول اللي هو 27,000 درهم وكتواجد بمدينة مراكش. معنا ايضا سيارة كليو 2، السيارة كتجي 1 لتر 2، السيارة manuelle essence، 6 ديال الخيل، الموديل 2005، ال matricule ديالها الف 40 طنجاوية، ال kilométrage ديالها ضاربة في حدود 190,000 كيلومتر، السيارة consommation ديالها faible كما هو معروف، الصالون ديالها جديد، القصيدة والو. اللي كيقلب على الاقتصاد في هذه السيارة راه ديالها اقتصادية، لا من ناحية ال consommation ولا حتى من ناحية الوريقات اللي صغار. السيارة واقفة، يمكن المشكل اللي فيها هو ال malle، يعني ما كتهزش ال bagage بزاف، صافي هذا ما كاين. السيارة كيجي فيها الزاج électrique، ال airbag وال centralisé، السيارة assistée، الضريبة السنوية ديالها 350 ريال، 350 درهم اللي هو 7000 ريال، l'assurance ديالها في السنة اللي في حدود 2300 درهم، وال pièces ديالها موجود. الثمن الاول ديالها 39,000 درهم، كتواجد بمدينة طنجة. كاينه معانا سيارة BMW 324 série 3، السيارة manuelle مازوت، 10 ديال الخيل، الموديل ديالها 88، الديوانة 96، ال kilométrage ديالها ضربة في حدود 300,000 كيلومتر، السيارة deuxième main، ال matricule ديالها ألف 59، السيارة كتوفر على centralisée وال airbag وال lecteur CD MP3، الزاج ديالها électrique، السيارة مليحة اللي بغا يطلق يديها او حتى اللي ال budget ديالو قليل. السيارة الضريبة السنوية ديالها 1500 درهم، consommation ديالها مرتفعة شوية، ولكن في نفس الوقت كتركب على السيارة اللي ال design ديالها زوين، عاطية للعين و sportive أيضا وبثمن مناسب. السيارة كتسالها 3 ديال الضرائب، الثمن الأول ديالها 15,000 درهم، كتواجد بسيدي قاسم. اللي عجبته السيارة يتواصل مع مولاها والله يسخر، ولكن لابد ما تخلص الضرائب ديالها الأولين اللي هما 3. هادشي اللي كاين. كاينه معنا ايضا الفيات اونو، السيارة manuelle essence، 6 ديال الخيل، الموديل ديالها 97، ال kilométrage ضربه في حدود 250,000، السيارة deuxième main، ال matricule ديالها باء 1، السيارة اقتصادية، الصح والعمل، النويمرات ديالها d'origine. البوراج والو، ال pièces ديالها موجود في السوق رخيص. هاد الفيات الموتور ديالها الله يعمرها دار، معروف كيصبر. يمكن المشكل الوحيد اللي ممكن تلقى في الاونو اللي هو البوراج، خصوصا الناس اللي كيسكنوا قراب من البحر. اما هاد السيارة فين كما كتشوفوا واقفة مولاها مهلي فيها شوية، مازال تما غادي تمشي تقلبوا ان شاء الله والله يسخر. بالنسبة ل l'assurance ديالها في السنة اللي هي في حدود 1800 درهم، مولاها كيقول هاد السيارة ما دايزاش طاكسي، نقية. الثمن الاول ديالها 22000 درهم، كتواجد بمدينة القنيطره. انا هاد السيارة اللي هي سيارة فولكسفاغن بولو، السيارة manuelle، مازوت، 8 ديال الخيل، الموديل ديالها 2004، ال kilométrage ديالها في حدود 140 الف كيلومتر. السيارة كتجي deuxième main. باش زوينة هاد البولو يعني ما كطيحش في الثمن، كتبقى شاده راسها في السوق، خاصها غير شوية ديال التهلو. الموتور ديالها اللي هو CDI، l'assurance ديالها في السنة تقريبا 4500 درهم. البنوات ديالها، الصباغه وحتى الصالون كيبقاو مزيانين. جيو ركبوا توكل على الله. السيارة toutes options، jamais accident، مليحه. الموتور ديالها 1 litre 9، كتجي فيها la clim، airbag، والزاج l'électrique و l'ABS. جوينطات ديالها الومنيوم، فيها centralisé، lecteur CD MP3، والسيارة assistée. الثمن الاول ديالها 40000 درهم، كتواجد بمدينة الدار البيضاء. والعشاق المرسيدس 250، السيارة manuelle، مازوت، 9 ديال الخيل، الضريبة ديالها 1500 درهم، الموديل ديالها 92، الديوانة 2008، ال kilométrage ديالها ما واضحش، ال matricule ديالها 1040. السيارة نقية، عائلية، اقتصادية بزاف، السيارة اللي تعول عليها في الطريق. ال carrosserie ديالها مليح، ال pièces ديالها حتى هو موجود ورخيص. السيارة assistée. في العمورية ديالها كاين jantes aluminium، centralisé، lecteur CD MP3، الصالون ديالها جاكار مزيان، الزاج électrique. الثمن الاول ديالها 44000 درهم، كتواجد بمدينة طنجة وفيها المفاهمة. اللي عجباتو السيارة ها هي، يتواصل مع مولاها والله يربح. والناس اللي كيبغيو المرسيدس 190، هما جبت لهم هاد السيارة اللي عجباتني، نقية زوينة. السيارة manuelle، مازوت، 8 ديال الخيل، الموديل ديالها 93، الديوانة 2003، ال matricule ديالها 1040، kilométrage ديالها ضربة في حدود 250 ألف كيلومتر. فيها الرادار والكاميرا recul، la clim، lecteur CD MP3، الزاج ديالها électrique وال jantes aluminium، فيها ال régulateur vitesse، الصالون ديالها جاكار. السيارة 2 لتر 5، زوينة في الطريق، السيارة معروفة تحكم على راسها. المهم هاد السيارة مريقلة، وراقيها خالصين، ومرات ديالها d'origine باينين، صباغتها كيف كتشوفوا نقية، الموتور ديالها كيقول مليح، قصيدة والو. السيارة assistée، الثمن الاول ديالها 45000 درهم، كتواجد بمدينة سطات. الناس اللي كيبغيو الكبر، فهاد الكيا سورينتو ها هي ديالكم موجودة. السيارة manuelle، مازوت، 8 ديال الخيل، الموديل ديالها 2005، ال kilométrage ديالها في حدود 170 ألف كيلومتر. السيارة deuxième main، toutes options، matricule ديالها 1، فيها système freinage ABS، poste tactile Android، centralisé، l'airbag، la clim والزاج électrique. الجوينطات ديالها الومنيوم، خاصها بنوات، الصباغه ديالها مزيانه. السيارة assistée، ثقيلة في الطريق، الموتيسورات ديالها مزيانين. السيارة كيتسالها ضريبة تاع هاد العام 1500 درهم. مولاها كيقول بلا تبازيط اخر ثمن ديالها هو 25000 درهم. السيارة كتواجد بمدينة القنيطره. اذا حد هنا كيسالي الفيديو ديالنا. كنشكر كاع الناس اللي كيكملوا معنا الفيديوهات حتى الاخير، شكرا بزاف، ونشوفكم في عرض جديد بحول الله. السلام عليكم.